السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني رجعت لكم عاوتاني فيديو جديد. اليوم ان شاء الله عندي مليويات ديال الفران، كنتمنى يعجبوكم وشي حاجه زوينه. انا اي حاجه تعجبني كنحطها، اللي ما عجبتنيش ما تنحطهاش، ماشي غنبقى نخربق ونحط داكشي اللي كنخدم به واللي كنبغي واللي تندير لوليداتي واللي تندير للحباب ديالي والناس اللي عزاز عليا على قلوبي كنبغيهم، كنوجد لهم دوك الشهيوات. المهم كنتمنى ان شاء الله المديويات ديال الفران يعجبوكم وتجربوهم وتردوا عليا الخبر ان شاء الله. المهم جربوا حتى. شكرا بزاف وكنبغيكم كاملين، وندوزو ان شاء الله دابا الطريقه والمقادير. بسطوا لي معكم يدياتكم ان شاء الله نبداو المديويات ديال الفران. نعطيكم دابا المقادير والطريقه ان شاء الله. بالنسبه لهنايا الفرص، تندير جوج زيت ديال الفرص مع زلافه الفينه، جوج زلاف ديال الفرص مع زلافه الفينه مع شويه ديال الملحه كما كتشوفوا. ها هي شويه الملحه، الخميره. ما غاديش ندير الخميره هنايا، القياس اللي بغيتو الخميره اللي غادي يخمر بحال شكل الخبز. جوج معالق ديال السنيده. هادو هما المقادير اللي عندنا. قلت لكم جوج زلاف د الفرص مع زلافه د الفينو، جوج معالق السنيده، الخميره القياس غادي يخمر لينا، القياس ديال الملحه. المهم دابا الخلطه تجي هنايا هكايا على جنوب المدافي. هاد الخميره هكايا ديك تعجن المدافي بحال هكايا. طريقه العجينه العاديه، غير هي كتبغي تعلك مزيان. بالنسبه للناس اللي غادي تعلكها مزيان تخليها ترتاح حتى تخمر. اللي ما غاديش تعلكها عندها العجانه، تستعمل العجانه وديرها في العجانه تعجن مزيان حتى تولي العجينه ديالها مرخوفه، تولي العجينه ديالها مرخوفه بزاف، كتجي معلوكه ما تجيش قاصحه. هانتوما كما كتشوفوا نحاول نجمع هادشي مع العجينه هذه. انا غادي نستعمل نديرها في العجانه حيت ما عنديش الوقت. فاش كتكون عندي الوقت راه كنديرها غير بشويه، كتاخد شويه من الوقت في الدليك. المهم العجينه خاصها تكون مرخوفه، تكون معلوكه مزيان. كنجمعوها كامله هكايا. كتبغي حتى هي تعلك مزيان، كتبغي ترتاح ضروري. دابا انا بحال هكا غادي نديرها في العجانه. السيدات اللي بغاو يديروها في العجانه بحال هكا غادي يديروها في العجانه تعجن مزيان حتى تتعلك. بالنسبه للناس اللي غادي يعلكوها كيديروا شويه قاصحه من هكايا وتيعلكوها غير هكايا في القصريه ويخليوها ترتاح. انا غادي نديرها في العجانه ديالي تتعجن تتعلك مزيان، وغادي نوريكم كيفاش غادي تصير، كيفاش كتولي، كيفاش العليك ديالها كيوصل، ونرجع لكم. العجينه بعد ما هي درتها في العجانه كملات العجين ديالها كما كتشوفوا. شوفوا كي ولات على هذا الشكل هذا. خاصها تولي. خليتها خمرات حتى طلعت. دابا ندهن شويه الزيت هنايا باش غادي نخرج العجينه تاعي من بلاصتها. كتخليوها حتى تخمر بحال هكايا عاد تخدموا بها. هانتوما كما كتشوفوا نجيب العجينه كامله هكايا. كندهن يدي بالزيت مزيان. خاصها تولي على هذا الشكل هذا. نحيد منها شويه الهواء هكايا. الا ما كانش العجينه بحال هكا طالقه بحال هكا ما غاديش ترجع لك العجينه. خاصها تجي خفيفه بزاف، العجينه تجي خفيفه. دابا غادي نوريكم التقطاع. غادي نقطعها على شكل مليويات صغار ونحطها في البلاطو ديالي نستفها. نقطعها طويله بحال هكا، كنطولها بحال هكا شويه هكايا. نحطها باش نصايب بها دوك السبولات، دوك الوريضات صغاورين ديال الفران. هانتوما كما كتشوفوا. المهم غنقطع العجينه كامله حتى نقطعها كامله، ونبدا عاوتاني من الملويه الاولى اللي قطعت.
من الاولى اللي قطعت ونبدا عاوتاني نتركهم طلقات شويه. هذه هي الخدمه ديال الملود الفران، تيجي غزال كيجي زويون، لا في الشكل ولا في هذا. غير العجينه خاصها تكون خفيفه كما قلت لكم، العجينه تكون خفيفه. هانتوما كما كتشوفوا راه خفيفه معلوقه مزيان، خاصها تتعلك. علكتيها باليد، علكيها مزيان وخليها ترتاح، علكتيها بالماكينه خليها تتعلك مزيان وصافي، وديري لها هذا وخليها تخمر في العجانه حتى تطلع، تلقايها طلعات مزيان، عاد خدمي بها، ما تهزيهاش مازال ما خمرهاش الخمره الاولى. المهم دابا انا نقطع هادشي كامل ونوريكم كيفاش غادي نلوي الملويات ديالي. عجينه كامله، دابا نوريكم الخليط باش نخلطها. هذا بحال ديال المسمن العادي اللي كنت درت لكم، فيها شويه د الفينو، الزبده والزيت. دابا نزيد الخميره ديال الحلوه غير نص، ماشي وحده كامله، غير نص. هنا اللي كان عندي في الساشيه حيت عندي القياس قليل، غير نص ديال الخماره ديال الحلوه. كنخلطها كامله هكايا، كيكون شويه مطلوق العجين. هذا الخليط ديال باش غادي نلوي هاد المسمنه ديال الفران. كما قلت لكم فيه الزبده والفينو غير شويه، ماشي ما كثيرش، فيه الفينو والزيت والخميره ديال الحلوه. هنايا الزلافه اللي فيها الزيت باش غادي نبقى نورق الملوي تاعي. نجيبوها بعد ما طلقات الملويه ديالنا، وانتم كما كتشوفوا كتولي طلقات بسهوله ديال النافع. نصفيها النافع، ما تاخذ من النافع بزاف، فين ما درت تيسقط بلاطويات. هانتوما كما كتشوفوا كندير يدي الزيت ديما باش نورق الملويه ديالنا. كتورق ماشي كتحل هكا تعرض، خاصها تولي تبقى طويله. كنحاولوا ندير الملويه هكا طويله، هانتوما كما كتشوفوا كترقق مزيان. هنايا غير كندير يدي هكا في الخليط، غير هكايا ماشي بزاف، غير هكا كنبقى ندير هكايا. هانتوما كما كتشوفوا. دابا نوريكم الطريقه ديال الطويان. كنطوي هكايا غير شوي ونعاود نطوي ونعاود نرد عليه هاد الجهه هادي. هانتي كما كتشوفوا هكايا هي ولات طويله، نحطها في اللاطه ترتاح، نعاود ندير وحده اخرى. هانتوما كما كتشوفوا راه طلقات تبارك الله العجينه ولات طاقه مزيان ومعلوقه. هانتوما كنديرها على حسب تنطولها، كتجي طويله ماشي تجي عريضه. ما عنديش انا غير تجي عريضه بزاف، العرض راه غير شويه. هانتوما العرض غير شويه. كندير يدي في داك الخليط، كندهن هكايا ماشي بزاف، ندير لكم من هنا باش يبان لكم. كنتنيها بحال هكايا غير شويه، حتى من واحد جوج صبعات هكاك ولا صبيه هكا، ونعاود عاوتاني نطويها الطويه الثانيه والثالثه. كنرد من هاد الجهه، من الجهه الاخرى كنسدها من الجهه الاخرى هكا ونخليها ترتاح. نعاود معكم واحده اخرى كنتمنى تفهموها، تفهموا الطريقه كيفاش. هانتوما كما كتشوفوا كترقق مزيان. ديما ديروا يديكم في الزيت هكا باش ما غاديش، ماشي بزاف كتكبوا الزيت، راه غير تمسكوا يديكم باش ما تلصق لكمش العجينه. هانتوما كما كتشوفوا كنهزها ما كتلصقش. هانتوما كما كتشوفوا هكايا كتجي رقيقه، هانت كتجي رقيقه ما كتقطع ما والو، هانت كتجي رقيقه بحال هكا. كندير يدي في الخليط غير بحال هكايا، نبقى ندوز عليها بحال هكا غير شويه ماشي بزاف. نعاود نبدا لكم من هنا باش تبان لكم. كنطني الثنيه الاولى هكايا، نعاود نطني الثنيه الثانيه هكايا، نعاود نرد عليها الثنيه الثالثه من هنا هكا ونخليها ترتاح. كنديرهم طوالين تيجيو شرائح طوال. هانتوما كما كتشوفوا يجيو شرائح طوالين، كتكونش عريضه كتكون هي طويله. نعاود معكم واحده اخرى باش نوريكم الطريقه كيفاش غادي نلويهم. راه ساهله، كتاخذلكش بزاف ديال الوقت، ساهله. هانتوما كما كتشوفوا هكايا. الا شفتوا بزاف عاودوا رجعوا في الطبسيل باش ما ديروش بزاف. المهم غير شويه باش تجي مرقه. كنتنيو من هنا الثنيه الاولى نطويوها الثانيه
هكايا، الثالثه كنرجعو ليها من هنا الثالثه هكايا، ونخليها ترتاح. نكمل دابا انا هاد القياس كامل باش نوريكم الطريقه كيفاش كنشكلهم على شكل ورده، ونحطهم في اللاطه ديالي باش ندخلهم للفران. الطريقه كيفاش كنشكلهم هما كما كتشوفوا راه طلقوا هما الشي. المهم كنحط العجينه بحال هكايا، كندير لها هكا، هانت العجينه كنشكلها بحال هكايا، كنخلي هذه صغيره هنايا، هاد الحفيره صغيره هما شتيها مطروازيه، عجينه فوق عجينه. دابا غادي نجي لهنا، هاد العجينه نبقى ندخلها من التحت العجينه ونطلعها، ندخلها من التحت ونعاود نجرها، ندخلها من التحت ونعاود نجرها، ندخلها من التحت ونعاود نجرها حتى تبقى الطريف هذا كنردو من التحت ونخليه. نجي لهاد الجهه هادي عاوتاني، هادي كنت كنخشيها من التحت، هادي المعاكس غنديرها من هنا من الوسط ونجرها من الوسط ونجرها من التحت، من الوسط ونجرها من التحت حتى تتسالي العجينه، وكنشكلها هكا على شكل ورده. هانتوما كيما كتشوفوا كتجي بحال السبوله. نحطها في اللاطه ديالي، اللاطه تكون مدهنتيها بالزيت، ونحط فيها سميتو. نعاود لكم باش تفهموا. هانتوما كنشد هاد الطرف هكايا بحال الكرافطه، وهاد الطرف هكا باش كيجيو قياس واحد، كيجيو قياس واحد. نتمنى تكونوا تيبان لكم هكا باش يبان لكم مزيان. تتبقى هاد الحفيره هنا، كنهز هاد العجينه اللي محطوطه من الفوق هكا، كنهزها كنخشيها من تحت، هادي من تحتها هكا، ونبقى نجبد وندخلها من تحت بحال اللي كنضفرها، غتجي بحال الضفيره وريضه بحال الضفيره كتجي. فاش كيبقى الطريف هذا كنخليه من تحت العجينه هكا صافي ونحطو. نجي لهادي اللي كاينه من الجهه الاخرى، نعاود نخشيها في الوسط ونجرها من التحت، نخشيها في الوسط ونجرها من التحت، نخشيها في الوسط ونجرها من التحت، تلقى ليا الطريف هذا تنخليها حتى هي هكا. هانتوما كما كتشوفوا كتجي بحال شكل ورده. نوريكم واحده اخرى باش تفهموا. هانتوما كنشد هكا بحال العجينه كتشديها بقياس واحد، ماشي مشكل كي درتي ليها قلبتيها ولا صافي راه تلصق، ما تيبقاش باينه ديك الثنيه. قد هكايا، هانتوما كما كتشوفوا قد العجينه غادي ندير هكايا، نطفق منها ونجرها من التحت بحال هكايا، غنخشيها من التحت ونهزها، نخشيها بحال اللي كنضفر. هانتوما شتي بحال اللي كنضفرها، هانت بقى غير شويه صافي نخليها هكا من التحت، نعاود عاوتاني نضفر من الفوق. هانتوما كما كتشوفوا كنعاود نضفر عاوتاني هكايا هكا، بقى ليا شوي غادي ندورها ونخليها لتحت تتلاقى مع هاد الراس بجوج. هانتوما كنثبتها بحال هكا ونخليها تجي من تحت العجينه. هانتوما بقات ليا وحده اخرى نوريكم الطريقه باش تفهموها. هانتوما كما كتشوفوا بحال هكايا بحال هكايا، نخشيها من التحت نعاود نرد، نخشيها من التحت بحال اللي كتضفري، هي تجي راه بحال الضفيره نيت. نعاود الجهه الاخرى نخشيها من الداخل، ما تخافوش منها واخا العجينه طالقه، ما تخافوش منها، انت تلويها عادي. باش كتلقى هادو بجوج هما تلاقاو هنايا صافي كنديرهم غير هكا ونخليهم من التحت ونحطهم في اللاطه ديالي. هانتوما كما كتشوفوا بعد ما سفتهم في اللاطه بحال هكايا، هانتوما كما كتشوفوا كيبان لكم كيتستفوا هكا ومرة ولا تيخمروا. دابا غادي ناخذ بيضه كامله، بيضه كامله نطربها بحال هكايا، الصفر والبيض ديالها، ندير فيها قطيره د الخل، مثلا نجيب نسيتو قطيره د الخل بحال هكا، غيخلي عليها شويه، كنطربها مزيان وندهن بها هاد الخبيزات ديالي بحال كتشوفوا شي وحده معوجه بحال هكايا، كتحاولوا تقادوها بحال هكايا، كتقادوها غادي تنفقوا، غيبقاو في هاد الحجم، غادي نزيد الحجم ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا كندهنها بحال هكا بالبيض شويه د الخل، هاد الفرشيطه كتبقى الطمي. هانتوما كما كتشوفوا كندهن المسمن ديالي عادي، الخبيزات ديالي شكل ورده تيجيو زوينين، جربوهم شوفوا يجيو زوينين.
تديرهم بحال هكا عادي، دهنوهم قبل ما يخمروا، غير غادي تساليهم دهنوهم، الا خمروا دهنتوهم بحال الا كيهبطوا باش كتقيسوهم بحال هكا بشي حتى كينزلوا. دابا انا غادي ندهنهم ونخليهم يتنفخوا شويه واحد 10 دقائق هكاك، ما كاملش في ساعه كيخمروا، ما تيخمروا دابا. ونشعل الفران ديالي عادي، نخشيهم في الفران بحال الشكل طياب الخبز، نخشيهم في الفران حتى يطيبوا، يشدوا يقبضوا راسهم من التحت، نلقاهم كيتحمروا من التحت وصافي نهبطوا من التحت عاوتاني يتحمروا. هذا ما كان صافي ساهلين، ماشي شي حاجه صعيبه، راه ساهلين وتيجيو زوينين وخفافين من الداخل، وديال الفران كيجيو شويه صحيين، ما فيهمش بزاف ديال المسمن العادي، كيجيو خفافين هكايا كما شفتوا. دهنهم كاملين كما كتشوفوا. نتمنى يكون كيبان لكم وتفهموا الطريقه، راه ساهله ما فيها حتى شي صعوبه. غتولفوها دغيا تبقاو طرحيو يديكم فيها دغيا تصايبوهم راسكم في ساعه. من بعد ما دهنتهم بسميتو، بغيتو اما الزنجلان المهم ولا البافو اللي بغيتو، انا نديرهم بالزنجلان، ما بقاليش البافو ما خرجش باش غادي نجيبو مع هاد الحاجه الصحي دابا. المهم تقدروا اللي عندكم غتقدروا به في الدار. هانتوما ديروا الزنجلان بحال هكايا يجيو زوينين، ونخليهم يخمروا 10 دقائق بحال هكاك، ما تياخذوش وقت بزاف، ونمشيو في الفران ان شاء الله. غير يطلعوا شويه نمشيو في الفران نوريكم كيفاش كيجيو في الاخير، الشكل ديالهم النهائي كيفاش كيجي. ونعاود نرجع لكم ان شاء الله. نكمل انا دابا سميتو دابا، نعاود نرجع لكم. هانتوما كما كتشوفوا ديروا الزنجان، ديروا المهم اللي عندكم، ما عندكمش كاع خليوهم هكاك عادي ماشي مشكل. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو بحال هكا، يجيو زوينين. نخليهم دابا يخمروا واحد 10 دقائق وغادي نمشيو في الفران ان شاء الله. بالنسبه للمسمن ديالنا بالفران بعد ما طاب، هانتوما كما كتشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالو. كنقدموه مع العسل، هانتوما كيجي خفيف، نتمنى يكون كيبان لكم كيجي خفيف. هانتوما كما كتشوفوا وناشف، هانتوما ناشف ما فيش لبان، كيجي ناشف وزوين. نتمنى تجربوه باش تشوفوا الطريقه ديالو كيفاش كيجي، جربوه ان شاء الله غادي يعجبكم. هانتوما كيفاش كيجي هكايا، يمكن تقدميه مع العسل، المهم على حساب كل واحد باش بغا يدوزو. انا تعجبني مع العسل، كنعطيه وليداتي مع العسل. هانتوما كيما كتشوفوا كيجي مفشفش هكايا، راه خفيف خفيف كيجي محمر حتى من التحت كيتحمر، هانتوما كيجي محمر كامل غير في الفران كيجي زوين. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا ليا.